तजवीद और क़िराअत की दुनिया में एक मुनफरिद मुकाम रखने वाले और बहुत सारे हुफ़ाज़ और असातिज़ा के उस्ताद, मेरी मुराद फ़ज़ीलतुल शेख अल-मुक़री अल-क़ारी उस्ताद जनाब क़ारी अब्दुल वासित अल-अंशारी हफ़िज़हुल्लाह तआला, उनकी खिदमत में मुल्तमिस हूँ। أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم إنا لننصر رسلنا والذين آمنوا في الحياة الدنيا ويوم يقوم الأشهاد يوم لا ينفع الظالمين معذرتهم ولهم اللعنة ولهم سوء الدار إنا لننصر رسلنا والذين آمنوا في الحياة الدنيا ويوم يقوم الأشهاد يوم لا تنفع الظالمين معذرتهم ولهم اللعنة ولهم سوء الدين ولقد آتينا موسى الهدى وأورثنا بني إسرائيل الكتاب هدى وذكرى لأولي الألباب
فاصبر إن وعد الله حق واستغفر لذنبك وسبح بحمد ربك بالعشي والإبكار. إن الذين يجادلون في آيات الله بغير سلطان أتاهم إن في صدورهم إلا كبر فاستعذ بالله إنه هو السميع البصير. إن الذين يجادلون في آيات الله بغير سلطان أتيهم إن في صدورهم إلا كبر ما هو ببالغه فاستعذ بالله. إنه هو السميع البصير. لخلق السماوات والأرض أكبر من خلق الناس ولكن أكثر الناس لا يعلمون وما يستوي الأعمى والبصير. وما يستوي الأعمى والبصير وما يستوي الأعمى والبصير وما يستوي الأعمى والبصير. وما يستوي الأعمى والبصير والذين آمنوا
الساعة لآتية لا ريب فيها ولكن أكثر الناس لا يؤمنون إن الساعة لآتية وقال ربكم ادعوني أستجب لكم وقال ربكم ادعوني أستجب لكم إن الذين يستكبرون عن عبادتي سيدخلون جهنم تسكنوا فيه والنهار مبصرا الله الذي جعل لكم الليل لتسكنوا فيه والنهار مبصرا إن الله لذو فضل على الناس ولكن أكثر الناس لا يشكرون ذلكم الله ذلكم الله ربكم خالق الله ربكم خالق كل شيء لا
كل شيء خالق كل الله ربكم خالق كل شيء لا إله إلا هو فأنا توفكون كذلك يوفق الذين كانوا بآيات الله يجحدون الله الذي جعل لكم الأرض قرارا الله الذي جعل لكم الأرض قرارا والسماء بناء وصوركم فأحسن صوركم ورزقكم من الطيبات ذلكم الله ربكم فتبارك الله رب العالمين صدق الله العظيم माशाअल्लाह उस्ताद तजवीद माशाअल्लाह मुख्तलिफ क़िराअतों में आपको कुरान सुना रहे थे। कुरान करीम की वजह से अल्लाह रब्बुल आलमीन सीनों को रोशन कर देता है और सीना जब रोशन होता है तो उससे इंसान का चेहरा चमकता है। तो सीनों को रोशन